بعد ما اخذنا القاعده الاولى تكامل الثالث، عرفنا التكامل الثالث كنا نعطي اكس. عرفنا تكامل الاكس مرفوع للاس نسوي نضيف للاس واحد ونكتب مقلوب الاس، واذا ثابت مرفوع في اكس كذا ثابت معناه نبي ننقل الاس مال اكس واحد ونضرب الثابت في مقلوب الاس، صح ولا لا؟ اليوم عندي القاعده الرابعه، هي مو قاعده وانما خاصيه من خصائص التكامل، ان التكامل يتوزع على الجمع والطرح. شلون يعني؟ يعني تقدر تكامل كل وحده واحده. يعني هسه نجي لهذا المثال. نجي نقول عندي تكامل، عندي اكس تربيع ناقص 2 اكس زائد 1. اجي انا شو اقدر اسوي؟ اقدر اقول كل وحده اعطيها تكامل، يعني تكامل اكس تربيع، ولازم كل تكامل اقول بالنسبه لمن جايه كامله؟ دي اكس ناقص ايش عندي؟ تكامل 2 اكس دي اكس زائد تكامل الواحد في دي اكس، والواحد اذا ما كتبته ما راح يطول شيء. نجي نكمل كل وحده مثلا، كل وحده نحط لوسها واحد ونكتب مقلوب اللوس. اكس تربيع احط لوسها واحد ايش قد يصير؟ مقلوب اسها واحد او تكتبون اكس تكتب على 3 صح. ناقص 2 اكس احط لوسها واحد ايش قد راح يصير؟ 2 مقسم على اثنين على 2. تقدر تختصر الاثنين والاثنين مباشرة، يعني حل البداية بعدين مباشرة التكملة تختصر خطوة. تمام؟ زائد هنا ما عندي شيء، شنو راح نعطيه؟ اكس. اعطيه اكس بالاخر شو يقول؟ زائد سي. مو كل ساعة اقول زائد سي بس مرة ما اكمل التكامل اقول زائد سي. شوفوا هذا التكامل هنا هسه نبسط الاثنين وين اثنين؟ صار عندي 1 على 3 اكس تكي ناقص زائد اكس زائد سي. لازم نقدر نحلها بغير طريقه؟ يمكن نحلها بطريقه التكامل مباشر. شلون تكامل مباشر؟ يعني ما يحتاج ان نحكي كامل لواحد كل واحد هو يقول الخاصين ان التكامل يتوزع عليهم. يعني تقدر تكامل فرد مره وتقدر شو تسوي؟ توزع التكامل عليهم. شلون يعني؟ يعني كذا تكامل اكس تربيع ناقص 2 اكس زائد 1 دي الاكس كامل كل واحده حسب خاصيتها. الاكس تربيع اعطي له سوا 1 3 مقلوب الاس صفر ناقص 2 اكس اعطي له سوا 1 شو يصير؟ 2 واقسم على ايش قد؟ على 2 زائد الواحد ايش نعطيه؟ اكس زائد سي، والاثنين تختصرها ويا الاثنين صار عندي 1 على 3 اكس تكي زائد اكس تربيع زائد اكس زائد سي ناقص. يعني انت تحل بهاي الطريقه صح، تحل بهاي الطريقه صح. تجينا مرات امثله شويه صعبه احلها بالتكامل المباشر، فاجي من طريقه التوزيع تجي امثله سهله مو انا اوزع احل مباشر. هسه تعال تقدر تحل تكامل مباشر وتقدر شو تسوي؟ توزع التكامل على شنو؟ تحلها مباشر ولا توزع التكامل؟ توزيع. وزع. بس جاي اليوم راح تحلها مباشر. وزع. قول تكامل 4 اكس تربيع ونخلي وياه شلون؟ دي اكس ناقص تكامل 6 اكس تكعيب دي اكس. هسه نجي نكامل كل وحده. 4 تنزل ننطر سوا ايش قد يصير؟ ونقسم على ايش قد؟ على 3 ناقص 6 ننطر سوا ايش قد يصير؟ 4 ونقسم على ايش قد؟ على 4 زائد شنو؟ سي. نشوف اكو تفصيل بالاربعه ما اقدر اختصرهم. والستة والأربعة 2 ولا نقسم على 2 ما ايش قد 2 بيها؟ 3 ايش قد بيها؟ 2. صار عندي يساوي 4 على 3 اكس تكعيب ناقص 3 على 2 اكس زائد سي. لازم تتعلم طريقة التكامل المباشر لأن تحتاجها هواي أمثلة لازم تتعلمها. نجي هسه ناخذ هذا المثال. أنا نتعلم التكامل المباشر بس في البداية أول ما جبنا اكس
قلنا وين ما نشوف جذر لازم شو نسوي؟ نحوله إلى أس. فإيش راح يصير عندي؟ تكامل x أس 1 على 2 زائد 2 دي اكس. هسه كاملها مباشر بدون ما توسع التكامل. نجي تكامل x نقول x الباز زائد المقام 3 على نفس المقام 2 نكتب مضروبة 2 على 3 زائد الاثنين شنو نعطيها؟ نعطيها x وبالناس يقول زائد سي. ارجع كل شيء اصلا 2 على 3 تلزق هذا يا جذر تربيع يا اس ثالث زائد 2 اكس زائد سي. يعني ماكو شيء جديد بالجمع والطرح وانما جاي نقول لك التكامل تقدر توزعه وتقدر تحل بطريقه المباشره قبل تكامل بشكل مباشر. نجي هسه على الكامل هنا عندي جذر اكس اس 8 جذر خامس وهنا عندي اكس موجود وين؟ بالمقام. لازم شو نسوي هنا؟ لازم الجذر نحوله الى اس وهذا يصعد اكس زائد 2 ناقص 3 على 5 الاكس ايش راح يصير؟ 8 على 5 دي اكس. وراها شو نسوي؟ الاكس يصعد ايش راح يصير عندي؟ تكامل اكس سالب 2 ناقص 3 على 5 اكس والسالب 8 على 5 دي اكس. سيدا باس دي اكس. هسه كامل كل واحد ننطر رسمه واحد ونكتب مقلوب ونسجل. سالب 2 سالب 1 سالب 1 مقلوبه هو السالب ماكو بعد. والسالب 3 على 5 تنزل اجي سالب 8 زائد 5 على 5 يصير سالب 3 على 5 مقلوبه سالب 5 على 3 زائد شنو؟ مصر لا 5 الثلاثة وين الثلاثة بالخمسة ولا بالخمسة؟ سالب في السالب موجب. عندنا هذا الأس مالته سالب ينزل المقام صار موجب. عندنا هذا السالب مضروب بهذا السالب صار سالب. هاي الاكس بس سالب وين راح تنزل؟ المقام يصير 1 على اكس بس 3 على 5 زائد سي. ارجع له اصلا ايش راح يصير؟ سالب 1 على اكس زائد 1 على الجذر الخامس للاكس اس 3 زائد سي. واضح؟ سؤال؟ هاي بالنسبه لخاصيه توزيع التكامل على الجمع والطرح. قلت لكم تقدرون توزعون التكامل وتقدر تسوي تحلها مباشره. اوكي؟ والافضل احنا راح نحلها بشكل مباشره. اللي هنا خلصنا من القاعده هاي الرابعه وقلنا عليها الخاصيه. نجي للقاعده الاخيره بالتكامل وهي اهم. شو 90% من التكامل عليها. شنو هاي القاعده؟ تقول اذا عندي داله مرفوعه للاس وهذا الاس لا يساوي سالب 1 ولا يساوي 1. تمام؟ داله مرفوعه للاس والاس مالته لا هو 1 ولا سالب 1. اوكي؟ مرات 1 مقبول يعني يجي بوقته ناخذ مثل عليه. بس سالب 1 اهم شيء ما يصير سالب 1 لان احنا جاي نقول التكامل سالب 1 صح ولا لا؟ سالب 1 سالب 1 راح يصير الاس صفر ما يصير. اذا عندي داله مرفوعه للاس لازم اقصاها شنو يكون؟ لازم توفر مشتقة داخل القوس. هاي من هي؟ مشتقة داخل القوس. إذا مشتقة داخل القوس موجودة بالتكامل شو نسوي؟ نهملها ونجيب الدالة المرفوعة للأس ننطي أسها 1 ونكتب بصف مقلوب الأس زائد سي. ناخذ مثال ما في تكامل 3 اكس تربيع اكس تربيع ناقص 2 شوي بس 4 دي اكس. انا اراوح عندي دالتي بين اكس
دالة 3 اكس تربيع ودالة اكس تقل ناقص 2 الكل أس. من هي الدالة المرفوعة للأس؟ أكيد هاي لأن بينهم تتجمع طرفهم مرفوع للأس صح ولا لا؟ فأجي أضاوع داخل القوس أروح أشتق على صفحة أقول اكس تكعيب ناقص 2 مشتقتها مشتقة الاكس تكعيب 2 اكس اكس تربيع مشتقة الاثنين ايش قد؟ صفر. أضاوع للمشتقة توفر ولا ما متوفرة؟ هاي المشتقة هاي مشتقة داخل القوس داخل القوس ايش فيها حبايب؟ هاي تهمل بعد ما اخذها نجي للتكامل شو يقول نزل الدالة هاي الدالة ما عليك داخل القوس شغلك على القوس الطلوس واحد 5 مقلوب زائد سي تمام؟ اعطيك غير مثال ناخذ غير مثال تكامل 2 اكس ناقص 2 اكس تربيع ناقص 2 اكس زائد 1 بس 5 أضاوع عند دالتي تمام؟ هاي فيها اكس هاي فيها اكس أضاوع من اللي عليها الأس؟ هاي إذن هاي اف للاكس مرفوعة للأس لازم شنو أقول؟ اروح لداخل القوس اشتقها مشتقة الاكس تربيع 2 اكس مشتقة السالب 2 اكس مشتقة الواحد صفر ما احتاج بابا من مشتقة الاكس تربيع 2 اكس مشتقة السالب 2 اكس هاي مو مشتقة هذه؟ اذا هاي المشتقة ايش بيها؟ تمام راحت ما اخذها اجي هنا هاي الدالة يقول نزلها اقول لها انا نزلت ناقص 2 اكس زائد 1 شو يقول؟ انت الأس 1 صار 6 اكتب مقلوب الأس زائد شنو؟ صار ابوي؟ يعني بس نعمل شو اسمه نعمل نطبق القواعد قليلا تكامل جذر اكس ناقص 1 أس 3 2 جذر اكس نجي هنا احنا ما حاجة نسأل هسه هاي تقدر تكتبها وحدي شلون نقدر نقول بها الباص مالتها ايش قد؟ هاي الباص مالتها نقدر نقول عليها 1 2 جذر اكس وهاي كانت الاسئله جذر اكس ناقص 1 الكل تكعيب دي اكس تريد تكتبها ايش او تبقى ايش اوكي؟ تيجي تباور عندك داله فيها اكس اوكي؟ والداله الثانيه هم ايش عندك؟ هم عندها اكس بس تتباع من اللي عندها اس هاي روح اشتغل داخل القوس بالنسبه للجماعه خوش مشتقة جذر اكس شنو؟ مشتقة الاكس 1 على 2 في نفس الجذر باو مو هذا هو 1 على 2 في نفس هذا مشتقة الواحد ما هي صح ولا لا؟ هاي هو المشتقة المشتقة ايش بيها؟ تهمل نجي نكتب هذا جذر اكس ناقص 1 ننطلز 1 مقلوبة 1 على 4 زائد ناخذ الأمثلة طبعا القسمة مرات سالب مرات كسر اي بس تمام؟ راح ناخذ المثال والتكامل 5 اكس بس 4 ناقص 2 اكس تربيع زائد 3 على اكس أس 5 ناقص اكس تكعيب زائد 3 اكس الكل
كل أس 5 احنا الأداة موجودة عندنا المقام شو يسوي ايه؟ نرفعها وهاي راح نخليها قواس حتى لا يصير ضرب بمتين بالتكامل 5 اكس بس 4 ناقص 3 اكس تربيع زائد 3 خليها قوس هاي راح تصحى تتحول إلى من الموجب السالب راح يصير اكس بس 5 ناقص اكس دقيق زائد 3 اكس الكل بالسالب ونزل دي اكس هسه نجي نبوع من الداله المرفوعه للاس سالب 5 لازم مشتقه الداخليه موجود شنو مشتقه الداخليه؟ مشتقه الاكس اس 5 اكس اس 4 صح ولا لا؟ مشتقه الاكس تكعيب 3 اكس تربيع مشتقه 3 اكس 3 هاي مشتقه هاي ولا مشتقه ايش؟ هاي مشتقه ثم نجي نكتب الداله سالب 5 زائد 1 سالب 4 مقلوبا سالب 1 على 4 زائد سي وهسه سالب ما تنزل للمقام صف ما تنزل صف 4 يصير سالب 1 على 4 في اكس اس 5 ناقص اكس تقعيد زائد 3 اكس الاس يتحول من السالب زائد 1 اقصر عليها ها؟ فإذا عندك دالة مرفوعة للأساس هذا القوس سالب أو موجب أو كسر وهذا الكسر سالب أو موجب مو مهم بشرط ما يساوي شنو؟ سالب 1 وراح تجي لنا 1 تكون ما يطلع لي 1 لازم مشتقات تشبيهه موجودة صح ولا لا؟ نعطيكم مثال حلو تفضل. بالنسبة للتكامل التكامل الثابت تقدر تخليه داخل التكامل وتقدر تطابع الثابت برا التكامل يعني شلون مثلا عندك 3 اكس تربيع وهذا التكامل مالته وهاي تقدر الثلاثه شو تسوي خارج التكامل تكتب الثلاثه هاي التكامل اكس تربيع دي الاكس كامل الاكس تربيع الثابت بعدين ينزل تمام يعني هذا الثابت ينزل مع التربيع نقدر الاس 1 شو يصير 3 مقلوبه على 3 زائد سي تختصر ل 3 وعلى 3 راح يصير عندك شيء اكس تكعيب زائد سي تمام؟ فالثابت احنا الامثله اللي اخذناها كلنا الثابت وين بقينا؟ جواب التكامل كامل احتياطي نفس جواب التكامل يقول واحده من خصائص التكامل انه الثابت يطلع برا كامل وبالاخير يرجع التكامل هو الناتج اوكي؟ نعم شنو فرق عن الطريقه نفس الشيء نفس الشيء هو انا جاي اقول لك انت كيفك حر هو حتى الجمع هو الطريقه ممكن انك تقدر توزعه وتقدر تحله مباشره فتحوا نجي اللي هنا هذا الحكي كله هسه احنا راح نسولف عن القاعده الخامسه اللي قلنا لازم المشتقه شبيها متوفر هنا يقول اذا المشتقه تحتاج الى شنو؟ ثابت شنو يقصد بها ثابت؟ يعني تحتاج حق عدد تحتاج يقول نوفر الثابت نعطيه الثابت وش نخليه؟ مقلوب الثابت شلون؟ ناخذ مثال تكامل اكس طبعا نخليه هنا هاي اكس هنا اكس تربيع زائد 5 ايكوال تربيع دي اكس نجي اباور عندي داله شنو اكو عليها؟ عليها بس اوكي؟ هاي الداله لازم مشتقتها موجوده حتى اهمل المشتقه واعطي الاس 1 واكتب مقلوب الاس صح ولا لا؟ اجي اباوع اني مشتقتها اجي اشتق على صح اقول مشتقه الاكس تربيع زائد 5 مشتقتها 2 اكس مشتقتها 5 صفر يعني احتاج 2 اكس اباوع شنو عندي؟ بس تحتاج ايش كيف؟ 2 نعطيها 2 وبرا شو اخلي؟ 1 على 2 مقلوبه خلي سالب برا شو تخلي؟ سالب خلي جذر برا خلي جذر نفسه بس تخلي هاي الداله المرفوعه للاس من اشتقنا للاكس تربيع شنو طلعت لي؟ 2 اكس وهوات الاكس شنو تحتاج؟ 2 ما راح تقدر مقلوبه شنو السبب تقدر مقلوبه؟ احنا قلنا ثابت انه يبقى داخل تكامل او يطلع نفس الشيء
الاثنين قبل لا اكتبها معامل اكس شنو كان؟ معامل اكس كان 1 صح ولا لا؟ هذا الواحد انا سويته قلت هو 2 على 2 الاثنين على 2 منين جاي؟ من 1 على 2 في 2 هذا الثابت طلعته برا التكامل وهاي الاثنين خليتها بصف الاكس شنو السبب؟ حتى اسويها شنو؟ مشتقة مال اكس تربيع اوكي؟ الدالة اذا المتغير اذا محتاج على الثابت انطيه ثابت وبرا القربة اذا هو مقام برا شو يصير؟ باص اذا هو باص شغل برا ما قلبه اذا سالب يبقى سالب ليش؟ لان لازم يبقى عندي شنو؟ واحد هو الواحد شنو؟ العنصر المحايد لعملية الضرب صح ولا لا؟ هسه هاي شنو صارت؟ صارت مشتقة مشتقة من؟ مشتقة هذا المشتقة شو نسوي لها؟ تهمل هذا نصف له؟ لا انا سهل اجيب الدالة اكاملها اقول اكس تربيع زائد 5 التربيع اعطي الاسها 1 شو يصير؟ دقيق وشنو يصير؟ مضروبة 1 على 3 زائد شنو؟ يصير مضروبة 1 في 1 2 في 3 6 اكس تربيع زائد 5 كل تكعيب زائد يصير واضحة إذا الدالة محتاجة ثابت؟ نجي ناخذ ضرب مثال تكامل 1 ناقص 2 اكس دي اكس أول شيء من أريد أكامل الجذر لازم شو أحوله؟ أولا أقول 1 ناقص 2 اكس دي اكس وهذا قصة 1 على 2 أجي أشتق داخل الأس ما دام دالة مرفوعة للأس لازم مشتقة جوا موجودة عندي 1 أجي هنا أقول 1 ناقص 2 اكس اشتق مشتقة الواحد صفر هاي مشتقتها سالب 2 شنو تحتاج؟ أعطيها سالب برا شغل سالب نفس السالب والاثنين أقلبها 1 هاي صارت مشتقة من؟ مشتقة داخل القوس ايش بيها؟ كمل السالب 1 على 2 تنزل اجيب 1 ناقص 2 اكس الراس سالب مقام 3 على نفس المقام 2 اقلبها 2 على 3 زائد نختصر سالب 1 على 3 ارجع الى اصله يا جذر تربيعي 1 ناقص 2 اكس 3 زائد سي واضحه وين؟ ناخذ ضرب مثال تكامل اكس ناقص 1 اكس تربيع ناقص 2 اكس زائد 1 بالكل تجيب دي اكس نجي عندي دالتي اوكي عندي دالتي يقول لي لازم اذا عندي دالتين داله مرفوعه للاس لازم الثانيه ايش بيها؟ مشتقاتي اجي اضاوع مشتقتي شو؟ اشتقها اقول اكس تربيع ناقص 2 اكس زائد 1 مشتقه على صفر مشتقه الاكس تربيع 2 مشتقه السالب مشتقه الواحد صفر تمام؟ اجي اضاوع هنا عندي اكس بس ايش تحتاج؟ 2 عندي 1 انا ما اريد 1 اريد 2 شلون اسوي الواحد 2 والاكس 2؟ اضرب في 2 اقول اضربها في 2 في 2 مقلوبه ايش قد؟ هاي شنو صارت؟ تهمة مشتقة تقدر توزع الاثنين وتقدر بعد ما حاجه تعطيها 2 تمام؟ هاي ايش فيها؟ تهمة انزل الواحد على 2 اكتب الداله ننطلق سؤال اضرب 1 ايش قد صار؟ في مقلوبه 1 على 4 زائد سي نضرب 1 في 1 1 و2 في 4 8 اكس تربيع ناقص 2 اكس زائد 1 زائد سي موجود صعبة؟ اخذ مثال تكامل جذر اكس ناقص 2 اكس
زائد 3 نقول بس 5 على جذر x ناقص x. طبعا شلون؟ بس نجي عندي قال هذا الجذر نقدر نسوي نهزه على صفحه ونقدر نحول الجذر الى رأس. نقدر نقول هيك 1 على جذر x وهنا شنو عندنا؟ جذر x ناقص 2 بس 5 وهاي x 5. نجي عندي دالة، هاي الدالة ايش بيها؟ مرفوعة إلى أس، لازم مشتقة في الداخل موجودة، أجي أشتق الداخل. عندي جذر x مشتقاتها شنين؟ جذر x ناقص 2 مشتقاتها 1 على 2 في جذر x مشتقات الاثنين صفر. شوفوا 1 على جذر x موجود اضرب في نصف يحتاج 2 انظر 2 خليتها وين؟ للمقام يعني برا وين خليتها؟ الباص. هاي خليتها بالباص. هاي صارت ايش فيها مشتقة ايش فيها؟ تهمل الاثنين تنزل ننطر الأس 1 شو يصير؟ 6 مقلوبا 1 على 6 زائد شنو؟ اكو اختصارات؟ هاي 1 هاي 3 يصير 1 على 3 واحد إذا محتاج إلى ثالث؟ نعم. الواحد على جذر اكس هذه انا اخذ الاسوه سالب؟ اي عادي. الاسوه سالب انه بضرب تشتق داخل الجذر داخل الاسنفان تشتقها يعني تحولها كل الملابس وتشتقها وتشوف المشتقة متوفرة كيف. مثال لكم حلونا يلا يقول مثل ما لا يمكن توفير المشتقة نستخدم يا اما ضرب التبسيط يا اما ضرب التحديد. ضرب التبسيط يا اما مربع حدانية يا اما التوزيع يعني الضرب. ضرب التحديد عندي 5 طرق للتحديد. تجربة عندنا تجربة فرق بين مربعين عندنا فرق بين مربعين بين مكعبين عندنا مكعبين فرق ومجموع. مجموع مكعبين او فرق بين المكعبين. عندنا بعد شنو؟ عندنا المربع الكامل وعندنا عامل وش الدستور تستخدمه هنا؟ عامل ساجد مشترك. هو الدستور ما تستخدمه بس يقول تستخدم تحديد مو معادلة. طرق التحديد طرق التحديد عندنا طرق الخمسة نستخدمهن يا اما طرق التفصيل. هسه راح ناخذ مثال التكامل مالتي لا اقدر اقول وحده مشتقة الثانية ولا اقدر وحده اضربها ثابت حتى تصير هاي المشتقة هاي تمام؟ فنجي مثلا عندي مثال تكامل x ناقص 1 و x زائد 2 dx. طبعا نخصص التكامل قلنا التكامل يتوزع على الجمع والطرف صح ولا لا؟ التكامل لا يتوزع على الضرب والقسم. وين تشوف عندك ضرب ثابتين؟ لو وحده مشتقتين لو مشتقة وناقص ثابت ها؟ يا اما نستخدم وحده للبين لو تفصيل لو تحديد. هاي واذا قسم هذا لازم مختلف لان ماكو تكامل للقسم ولا تكامل للضرب. التكامل اما يكون الجمع والضرب. نجي لهنا انا هسه هاي حاصل ضرب شنو؟ اجي مشتقة هاي مو هاي مشتقة هاي مو هاي ما نقدر نقول ثابت زين لا هاي الضربة ثابت تصير مشتقة هاي ولا هاي الضربة ثابت تصير مشتقة. اذا شو اسوي لي؟ نوزع هاي ايش راح يصير عندي؟ تكامل x في x x تربيع و x موجب 2 موجب 2 x سالب x
سالب 2 اخلي القوس واكتب دي اكس مبسطه دي ترى مبسطه اكتب موجب 2 اكس وسالب اكس ايش راح يصير؟ اكس تربيع اكس زائد اكس ناقص 2 هسه كم؟ ننطلق الأس واحدة في المقلوب الأس ماكو داعي مرفع الأس لأن في تكامل مباشر تكامل الإكس تربيع يا اكس اس 3 زائد متكامل الإكس نعطيها 2 بنتو 1 على 2 ناقص 2 نعطيها إكس زائد سي ناخذ مثال ثاني هذا المثال اللي راح ناخذه نستخدم طريقتين توزيع ومربع التكامل نجي تكامل جذر x في جذر x ناقص 2 في كل تربيع dx نجي هاي دالة بس ايش فيها؟ الفايل الاستنباط للمشتقة مالتها هسه انا طبعا هذا السؤال جاي لي الوزارة اعتقد بس اثنين موجودين الطالب راح ينقار نغبي من يقول مشتقة جذر اكس موجودة يعني كذا انطيتني انا برا خطأ. لا انا اذا اشتق جذر اكس ايش راح اسوي؟ 1 2 في جذر اكس هذا الجذر ما تقدر تنزل جو ماكو شيء كلاوات ان الجذر ينزل الجو واقول هاي المشتقة لا اذا الحالة انا المشتقة ما اقدر اوفرها شو اسوي؟ عندي تربيع هذا يقدر شو يسوي؟ مربع حدانيين تمام؟ وهذا الجذر احوله الى اس ايش راح يصير عندي؟ تكامل تكامل هذا اكس بس 1 على 2 نجي لهنا هذا مربع حداني المربع الاول اكس التربيع يبني الجذر اكس اكس اشارة الوسط 2 4 الاول في الثاني 2 في جذر اكس 4 جذر اكس 4 جذر اكس زائد ناقص مو؟ لا زائد زائد المربع الثاني 4 دي للاكس نفس الحالة هذا الجذر نقدر شو نحوله؟ الى اس نحوله إلى اس ما تقدر تبقي خطوة بعدين خلي نوقف هذا نقول بعد هسه هذا من نريد اوسع عليهم لازم احوله الى اس حتى استخدمها خاصيات عند الضرب يجمع الاسس فاحولها للجذر هذا الجذر راح اقول اكس بس 1 على 2 هذا اكس ناقص 4 في اكس بس 1 زائد 4 في اكس هسه هذا شو نسوي له؟ اوسع ضربه بالاول ضربه بالثاني ضربه بالثالث نجي اكس بس نصف في 1 لما نقول نصف زائد 1 ايش قد يصير؟ 2 في 1 2 زائد 1 3 يصير 3 على 2 نعم هاي نجي لهنا هاي نصف زائد نصف ربع 1 على 4 نصف زائد نصف ربع 1 على 4 او يصير 2 على 2 يصير الجي 1 يعني يصير اكس يساوي 1 هناخذ اكس في 4 اكس اس اخلي له القوس انزل رمز التكامل اكتب تي اكس هسه ما عندي قال لما ارفع الاس يعني تكامل مباشر كامل بشكل مباشر جيب الاكس 5 على 2 بس زائد المقام 5 على 2 في 2 على 5 ناقص واحد ايش قد يصير؟ يصير 2 مقلوبة الأربعة تنزل مقلوبة على 2 زائد الأربعة تنزل 1 زائد 2 3 على 2 في 2 زائد سي هسه بس نرتبها واللي جذر نرجع جذر 2 على 5 ينزل هذا يا جذر تربيع يا اس ناقص الأربعة على 2 ايش قد 2 اكس تربيع الأربعة تنضرب بالاثنين ايش قد تصير؟ 8 على 3 نرجع جذر زائد واضح؟ فأنا إذا ما أقدر أوفر المشتقة أروح شو أسوي؟ أستخدم يا إما تفصيل أو تحليل، هسه جاي نستخدم إحنا التفصيل وراها راح نستخدم طرق التحليل، طبعا طرق التحليل سواء بالتجربة أو
الفرق بين المربعين أو مكعبين أو